بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم محاضرة lecture 5 mean volume theorem and Rolle's theorem week 4 derivative and application of derivatives. اليوم راح نتكلم عن نظريتين mean volume theorem و Rolle's theorem، وراح نعرف كل نظرية مع شرح بعض الأمثلة عليه. طبعا نبدأ بالmean volume theorem. تقول suppose that f of x is continuous on AB، وعندنا ال f of x موضحة بالرسم الشكل، هاي الدالة منقطة ال f of x ومعرفة خلال فترة من A إلى B وقابلة للاشتقاق. Then there exists at least one value C belong to this AB such that ال f dash of C equal f of B minus f of A divided by B minus A. طبعا الطرف الأيمن هذا ما هو إلا secant line، إذا هذا secant line. أما بخصوص ال f dash C فهو عبارة عن التانجنت line، هو التانجنت line. فالمين value theory تقول there exists at least one، راح يوجد عندك قيمة S واحدة بحيث إنه راح يعطيك التانجنت لاين موازي للسيكنت لاين. التانجنت لاين موازي للسيكنت لاين at النقطة C. أما بخصوص الرولز ثيورم فهي حالة خاصة من المين فاليوم ثيورم. فتقول هنا suppose that f of x، عندك الدالة ال f of x فهي افترض ان هذه الدالة عندنا ال f of x باللون الأزرق، هذه الدالة f of x تمام continuous فترة a b and differentiable قابل للاشتقاق f of b equal ال f of a. إذا عندنا هنا ال a هذا قيمة ال f of a، وهنا ال b طبعا قيمتها أيضا مساوية لقيمة ال f. فبالتالي then there exists at least one c، يوجد قيمة واحدة c belong تنتمي للفترة such that ال f dash c equal 0. لاحظ أن ال f dash اللي هو التانجنت، ما هو التانجنت نجد أن التانجنت slope قيمته بزيرو، ولاحظ أن قيمته بزيرو لأنه أفقي بالشكل اللي أنتم شايفينه باللون الأحمر. فهي حالة خاصة، فلما يكون عندك ال f of b minus f of a متساويين فبالتالي راح تطلع عندك قيمتهم صفر، فبالتالي راح يطلع عندك ال f dash of c equal 0. فهي حالة خاصة من المين فاليوم theorem. Example 1 find the value c خلال أوجد القيمة c خلال فترة 1 to 4 satisfy the conclusion of the mean value theorem for f of x 1 over x. وعندنا الآن الدالة مرسومة بشكل 1 over x خلال فترة من 1 to 4، ولدينا secant line راح يكون secant line راح يكون من تمام secant line قيمته اللي هو secant line. فالمطلوب منا هو حسب قاعدة المين فاليو ثيوري إيجاد قيمة c خلال فترة بحيث إنه عند ال c خلال فترة من 1 to 4 بحيث إنه عند c راح تجد إنه التانجنت لاين موازي للسيكنت لاين. المين فاليو ثيوري تقول لي القاعدة تبعها ال f dash of c equal ال f of b minus ال f of a مقسوم على b minus a. نعرف أن ال a وال b اللي هي أطراف الفترة ال a وال b. فعشان أوجد ال f dash of c راح أوجد first ال f dash of x
تمام. الاف داش اوف اكس. طبعا الاف اوف اكس هي عبارة عن الكسر، فبالتالي راح نستخدم الكوشنت رول لإيجاد مشتقته، فراح يكون مشتقته هي عبارة عن المقام اكس في مشتق نص قاعدة الكوشنت رول، المقام في مشتقة البسط والكونستنت مشتقتها بزيرو البسط 1 ماينس البسط 1 في مشتقة المقام اكس ومشتقة الاكس بوان أيضا على المقام سكوير، المقام اكس فراح نقول اكس سكوير، القيمة دي راح تروح بزيرو، بقى عندك ماينس 1 over x سكوير. يعني راح نعمل replace ال x by c، نقول f of c تساوي minus 1 over c سكوير. الآن نبدأ نطبق بالقاعدة المين فاليو ثيورم، فعندنا ال f dash of c هي minus 1 over c سكوير equal ال f of 4 b minus ال f of 1 over 4 minus 1. تمام. الآن يساوي minus 1 over c سكوير. ال f of 4 ما هي إلا تعويض مباشر في القاعدة في السؤال، نشيل الإكس ونحط محلها 4 فيطلع 1 over 4 minus ال f of 1 اللي هو 1 over 1 على 4 minus 1. تمام. نكمل الصفحة الثانية. فوصلنا إن minus 1 over c سكوير راح يساوي، طبعا خلال ممكن نعمل calculate للقيمة اللي عندنا على الطرف اليمين، فراح تطلع عندك minus 1 over 4، لأن راح يطلع c سكوير equal 4، هذا راح يعطيك c equal ناخذ السكوير روت للطرفين فراح يعطيك c equal 2. إذا عند القيمة 2 راح نجد أن secant line عند القيمة 2 راح تجد أن التانجنت لاين راح يكون موازي للسيكنت لاين. هذا التانجنت لاين الآن راح أرسمه تقريبا عند القيمة 2 راح يكون موازي للسيكنت لاين. أوكي. تقريبا هذا التانجنت لاين. شوف example 2 find a value c on 0.5 satisfy the conclusive rule theorem for f(x). عندك الدالة f of x موجود منحناها موجودة معرفة قابل للاشتقاق خلال فترة من 0 to 5، فراح نبغى نطبق عليها قاعدة الرول ثيورم. طبعا الرول ثيورم مش الفكرة، تقول الفكرة فيها إنه إذا كان عندك ال f of a يساوي ال f of b، بالتالي راح يوجد عندك قيمة c، الc ذي راح تنتمي للفترة اللي هي عندك في السؤال اللي هي 0 to 5. تمام. طبعا هنا ال a وهنا ال b. تمام. 0 to 5 such that تمام ال f dash of c يساوي 0. اوكي. الآن راح نبدأ نحاول نشوف النظرية على المثال. فراح أوجد لو جينا شفنا ال f of a، ال f of a اللي هي عبارة عن ال f of 0. فالمتعوض عن 0 في السؤال x ب0 راح يطلع عندك 0. ال f of 5 ال b 5، فالآن لو جينا عوضنا عن ال x 5 في السؤال function square minus 10 5، القيمة دي كلها راح تكون أيضا بزيرو، فبالتالي عندك ال f of a يساوي ال f of b. إذا يوجد قيمة c تنتمي للفترة such that ال f dash of c equal 0. تمام. فبالتالي عندنا راح أجي الآن أوجد
ال f dash of x اللي هي عبارة ما هي إلا minus 3x square plus 14x minus 10. راح أعمل replace x by c، فراح يعطيك f dash of c minus 3c square plus 14c minus 10. تمام. أنا راح أساوي الفانكشن بالصفر، فراح يطلع معانا minus 3c square plus 14c minus 10 equal 0. طيب ممكن الآن أعمل multiply by minus 1 الإيكويشن كلها، راح تطلع عندك 3c square minus 14c plus 10 okay equal 0. فقط أنا هنا عملت اللي هو عملت ضرب في minus 1 okay. فقط الآن المطلوب منا أن نوجد قيمة c. إذا وجدنا قيمة c هو هذا حل السؤال. فراح أستخدم القاعدة العامة لإيجاد قيمة c اللي هي c equal minus b plus or minus square root of b square minus 4ac divided by 2a. من هنا عندك ال a 3 b minus 14 c 10 اوكي. طيب الآن نستعوض مباشر في القاعدة. c كده 14 so minus square root b 169 minus 4 3 c هنا ب 10 divided by 2a اللي هو 2 multiply by 3 يعطيك 6. هذه راح تساوي 14 plus or minus راح يعطينا هنا 2 square root of 9 over 6. ممكن نحسبها تقريبا راح تطلع تقريبا، راح ناخذ القيمة طبعا الموجبة لأن الفترة عندنا c لازم تكون خلال الفترة من 0 to 5، راح نسوي ignore هي قيمة سالبة، راح تطلع تقريبا 3.79. تمام. الآن لو جينا شفنا 3.79 راح تجد تقريبا النقطة دي راح أنا أحاول أعملها تقريب فقط اوكي. طبعا بعد النصف شوي راح تجد تقريبا في النقطة دي راح تجد انه هنا الاف داش عند النقطة سي اللي احنا وجدناها تساوي 0، لأن السلوب هنا بشكل أفقي فهو يعطيك 0. تمام. شكرا لكم، إن شاء الله أشوفكم محاضرة قادمة. السلام عليكم.